Bon، السلام عليكم. D'abord نظن اللي اليوم قدمنا مقابله يعني في المستوى، يعني نشكر اللاعبين على les efforts اللي داروهم اليوم. يعني كنا قادرين نعودوا بالنقاط الثلاث ماشي بنقطه. ما عرفناش نستغلوا الفرص اللي جاتنا، يعني بعد تسجيل الهدف الاول كنا قادرين نعمقوا الفارق في اكثر من مناسبه. هذه هي كره القدم. في الشوط الثاني نظن باللي كنا يعني دافعنا، يعني كنا منظمين مليح défensivement، كنا bien organisés، يعني encaissينا des buts اللي كنا قادرين نéviterهم، يعني ما encaissيناش يعني des buts اللي تعبوا عليهم اتحاد عنابه. يعني ومانيش نحي في ال mérite تاع فوز اتحاد عنابه، اتحاد عنابه فريق كبير وبصحتهم يعني الفوز، ولكن يعني les buts اللي encaissيناهم كنا قادرين يعني نéviterهم. تشوف coach باللي كانت اللياقة البدنية اللي خلت تراجع تاعك هذاك اللي شقيت ولا هدفين؟ Non، bien sûr، يعني انا في match deuxième، يعني في المباراة الثانية يعني من الموسم، نظن كاين تحسن كبير من الجانب البدني. لعبنا contre une équipe اللي عندها des joueurs ثاني وعندهم entraîneur في المستوى. نظن باللي كانوا كاينين des blessures يعني خفاف اللي خفنا يعني ولينا خرجناهم، واللي دخلوا ثاني يعني ما خيبوش، يعني مدوا لي عليهم. نشكر اللاعبين كامل على les efforts اللي داروهم وانا نتحمل المسؤولية. بعد البداية الصعبة اللي نجم حتى التعادل في المقابلة الاولى وخاصة تشوف مستقبل الفريق؟ لا، مستقبل الفريق صح بعد تعادل مع جمعية الخروب وانهزام مع اتحاد عنابه، ولكن كاين مؤشرات ايجابية كثيرة وكاين امور كثيرة تبشر بالخير. يعني الفريق يتحسن من مقابله لمقابله، لو يعني اللاعبين يكملوا بهذا المستوى راح يتحسنوا ويعودوا بقوة ان شاء الله. الجمهور تاع نجم يطمع باش الفريق يلعب صراع القسم الاول، مش رسالتك ليه وكيف تشوف بقية؟ لا، رسالتي باش تتكلم على الصعود حاليا يسابق الاوان. اي فريق ما يقدرش يتكلم عن الصعود حاليا. نظن ننهيو مرحلة الذهاب ونشوفوا شحال ورانا واصلين، و est-ce que نقدروا نكونوا من الناس اللي تلعب الصعود والله من الناس ماشي من الناس اللي تلعب الصعود. نظن الفريق تعاود بنسبة presque 98%، رانا نكونوا في فريق تنافسي، نلعبوا مقابله بمقابله. انا راضي اليوم على المردود تاع اللاعبين، certes مانيش راضي على النتيجه، ولكن المردود تاع اللاعبين كان في المستوى. نظن الاتحاد عنابه اليوم ما خلق لنا ولا فرصة يعني سامحه. Par contre حنا رحنا كم من انفراد يعني وجه لوجه مع الحارس، ولكن انا نتحمل المسؤولية مش اللاعبين. اللاعبين قدموا لي عليهم، داروا يعني des efforts كبار اليوم. ان شاء الله نكونوا في المستوى المقابلة الجاي ان شاء الله. بارك الله فيكم، ربي يعاونكم.